Le 7-10, le buzz du jour. Et لو بوز دو جور ديال هاد الصباح كيخص القضيه ديال سعد المجرد. شفنا بطبيعه الحال مؤخرا انه كانت غادي تحكم نورمالمون في الكوريكسيونيل عوده الرجعات لي زاسيز. شفنا كذلك انه المحامي ديال سعد المجرد خرج كذلك في واحد تصريح على واحد القناه فرنسيه انرجي 12 ودايوغ ما كانش هو كانت حتى لغه حتى هي اللي متهمه سعد. نسمعوا التصريح ديال فيديدا واللي هو بطبيعه الحال المحامي ديال سعد المجرد. التصريح الاولاني بهذا: aucune trace, aucun cri, aucune marque, aucune preuve n'a pu être établi, que ce soit dans le dossier américain par conséquent. دونك ما كاينه لا تراس لا بروف لا حتى شي حاجه، لا غوات لا ضرب لا غيان في الدوسي الاولاني ديال الميريكان اللي مازالين كيجبدوه بطبيعه الحال واللي صاي كلاسي. هذاك سي بون سهله، هذاك الدوسي فضينا منه مشى الله يعاونو. Ou que ce soit dans le dossier français. اي فرنساوي تا هو نفس الشيء، دونك بحال نفس القضيه مازال داك الشيء هو ما تزعزع ما تحرك ما والو. Si vrai que 3 juges d'instruction, non pas un, mais 3 juges d'instruction, ont signé une ordonnance considérant que les faits de viol n'étaient pas qualifiés. Alors, 3 ديال القضاة ديال التحقيق اللي قالوا قبل ان ما كاينش دو تو اغتصاب. يا با تراس. La cour d'appel en a décidé autrement. محكمة الاستئناف لانه مشات بطبيعة الحال القضيه المحكمه. شوف بحال قلتي كنتي غادي تحكم في هذه المحكمه هذه، حيدناك وجدناك المحكمه اخرى اللي كتحكم اللي تقدر تحكم بعقوبه اكثر اكبر. داكور مي كيبقى لعب ديال المحامين. شوف المحامي ديال سعد ربح شي حوايج. شفنا ان سعد بطبيعه الحال رجع خدام وفوالا ورجع للساحه الفنيه وغادي خدام، ولو انه سمعنا كذلك حاتم عمور كيقول انه بوتيتر مساله ما مزياناش وكيبقى التصريح ديالو نوض عليه عاوتاني ضجه علاش وهذا وكيفاش وانت شنو دخلك في هذا الشيء. انا نشوف انا تعليقا على هذاك التصريح ديال حاتم ما غادي نقول والو بور اون فوا. وي جو بونس كو الراي ديالي هو راه عارفو ديجا. دونك ابخي كتبقى اراء كل واحد كيقول هو داكشي اللي بغا. بون بريف كيبقى القضاء الفرنسي بطبيعه الحال هو اللي في يديه الهضره كاملها وهو اللي غادي يقرر اشنو غادي يكون اكزاكتومون في هذاك الدوسي. نكملوا. Aucune trace, aucun cri, aucune marque, aucune preuve n'a pu être établi, que ce soit dans le dossier américain par conséquent, ou que ce soit dans le dossier français. C'est si vrai que 3 juges d'instruction, non pas un, mais 3 juges d'instruction, ont signé une ordonnance considérant que les faits de viol n'étaient pas qualifiés. La cour d'appel en a décidé autrement. Bien, on ira devant la cour d'assises, mais le dossier reste identique. دونك مشات من الكوريكسيونير رجعت لاسيز اللي كانت كتقلب عليه لورا هي من ديبار. داكور plus ou moins. Et ce qu'on a du mal à comprendre, c'est que 3 juges d'instruction spécialisés décident qu'il n'y a pas de faits qui sont susceptibles de recevoir une qualification criminelle de viol. Alors 3 ديال القضاة ديال التحقيق مختصين في هذا الميدان ديال الاغتصاب وقالوا انه ما كاينش اغتصاب. Très bien. Et qu'une chambre de l'instruction qui n'a pas suivi le dossier, si ce n'est la fin du dossier, décide, alors même que la chambre de l'instruction n'a pas entendu M. Lemjared, n'a pas entendu non plus la jeune femme en question. Alors, محكمة الاستئناف لا شامبر دو كونستركسيون يعني قاضي تحقيق اخر ما سمع لا لسعد لا السيده اللي المشتكيه شاف غير الدوسي وما عندوش معلومات كافيه عليه كيقرر ان لافير ترجع اسيس. N'a pas décidé qu'il y avait matière à faire juger ça par une autre cour que la cour d'assises. Voilà. Mais encore une fois, peu importe. L'affaire est la même. فوالا دونك نفس القضيه راه كتبقى نفس القضيه. هو فقط كيف تثقوا بيا كتبقى اللعب ديال المحامين. شوف واحد كيقول لك انا ربحت هذا الراوند، واحد كيقول لك انا ما ربحتش هذا الراوند، عاود رجع معايا عاوتاني لهنا وحنا غاديين. هي اختارت انه بطبيعه الحال تعاود تخرج بتصريحات باينه علاش سي بور ديرونجي عاوتاني سعد. سي كتبان ما كتبانليش نورمال. مي كنقول اللي كون كان شي حد اخر بلاصه ولا يكون كنت انا بلاصتها بوتيتر نقدر نعلم نتعامل نفس التعامل او لا. عرفتي هاد لافير هذه كتخليك كطرح 66000 سؤال وكيضرك راسك فريمون. اي تو دي شنو واقع الوغ كو ما واقع والو يا غيان. هذه هي المعنى الحقيقي ديال اننا كنديروا من الحبه قبه فريمون. Il est dur ce témoignage, maître. Pas grand-chose à commenter, si ce n'est que Madame, cette jeune femme, a
elle-même choisi de contribuer au retentissement de cette affaire. فوالا دونك هي اللي عاودت جبدت عاوتاني الدوسي، هي اللي عاودت عاوتاني بدات عاوتاني كتقرقب، فوالا بان لها ساعد خرج خدام عاود رجع للحفلات ديالو، راه نعاود عاوتاني نديروا ليه عاوتاني فران. s'est exposé. شوف انا ما كنقولش باش نكونوا واضحين في هذه المساله هذه، باش ما نبقاوش دائما هذا اللغط ديال ويحكى راه صحابو كيدافعوا عليه، نورمال ان صحابو يدافعوا عليه، مي باش نكونوا واضحين انا كنقول خليو القضاء الفرنسي هو اللي كون كانت شي حاجه اللي هي كانت ديال بصح، راه سيد راه ما غاديش يبقى مجرجر 3 سنين هذه والصرف سوي ديزولي سمحوا لي سي زعما اللي عنده غير واحد شويش ديال الدماغ غادي يقول ان كاينه شي لعيبتك ماشي هي هذيك ما واضحاش شنو هي وكيفاش وعلاش الله اعلم. ما كون كانوا لي بروف كون كان داكشي تثبت عليه بصح جو بونس با كانوا غيخليوه طالق وغادي يدير لي كونسير وغيغني وغيدير يا رجع مشى لدبي رجع هو كان في المغرب اي فيان دو تورني ان كليب ما غاديش نهضر على شنو اللي كاين مي جايه واحد المفاجاه زوينه دونك غنخليوه هو طايح الحال يتكلم عليها فوالا سي va comprendre. Par des récits qu'elle a postés sur des réseaux sociaux et continue, et jusqu'y compris dans votre émission, à vouloir parler de cette affaire publiquement. Par conséquent, une partie de la polémique repose en tout cas pas sur nous. Monsieur Lamjared ne s'est jamais exprimé sur le sujet. C'est vrai que هو ما عمره ما تكلم على القضيه جامي ما عمره ما جبدها لا في بوست ولا غير والو. Ses avocats ont été extrêmement discrets. Les avocats تاعهم طايح الحال حتى واحد ما قال شي حاجه قليل هذا هضر مره واحده في هذا هضر مره واحده. Nous avons choisi, pour ce qui nous concernait, de nous adresser avant tout à l'autorité judiciaire et de travailler avec le juge d'instruction. Voilà, هادشي اللي كاين فضينا وسالينا لافير سامبل زعما سامبل لانه بزاف ديال الحوايج عاوتاني كاين عاوتاني الناس هادي يقول لك وي لا خصكم تبقى. انا شوف انا في هذه المساله هذه بعدا بالضبط نوتر علاش باسكو ما كنحملش هذه الدواسه هذه اغتصاب التخربيق هذا سي با ما سي با موا وكان عارف هذاك السيد شحال من واحد كيقول لك وي كيفاش جو سي كي نو سي با لوي بريف كاين شي حاجه انا ما نعرفش شنو اللي واقع في هذيك لافير مي جو سي سي با يخليو هذاك لو دوسي. الوغ كاينه واحد القضيه اخرى اللي هي دابا بدات كتكا عليها سي كتقول لهم انا تم الاتهام انا سبوني وصيفطوا لي دي ميساج وتهديدات وهذا دونك دابا نولينا كنلعبوا لعبه اخر دونك فوالا خصها تلقى شي بلاصه منين تشد خليوها. شوف ونقول لكم واحد القضيه القضاء في الاخر غادي يقول كلمته اي اون فيغا الدوسي هذا باش غادي يسالي.